سنة توصل للنهائي والكاس ما تجيبه، ثابتة ثابتة. هذا يبقى التوفيق من رب العالمين سبحانه وتعالى. احنا نقدم اللي علينا ونوصل، ويمتى ما يكافئنا احنا قابلين. شو يريد رب العالمين ويا احنا. المباراة القادمة حتكون كبيرة، ديربي قوي ويا منتخب النجف، شو تواعد جماهير البصرة؟ النجف بالوقت الحالي من افضل الفرق بالعراق، وميثم ورشيد دائما بالفورمه، وان شاء الله احنا ماكو فرق، احنا لعبه المحيبس نلعبها صح للتنافس، بس المحبة والمودة قبل كل شيء. تمام. شفتك اداري ناجح، شفتك لاعب ناجح، الله يحفظك. كنت تصعد على منصة التتويج. قوة الله واهل البيت ثلاثة. تاخذ ان شاء الله. تاخذ. ان شاء الله. هوسة شنو؟ مزود ذولي كلهم. شنو هوس؟ هسه شنو هوس؟ يريد هوسه. يلا هوسه، يلا اعطينا رباط سريع سريع انت بهذا التعب. اهو احنا لما ناقش شوربنا دم، اهو احنا لما ناقش شوربنا دم، شوربنا دم، اهو احنا لما ناقش شوربنا دم، شنو اللي يعجبنا نسويه؟ احنا لما ناقش شوربنا دم، شنو اللي يعجبنا نسويه؟ احنا لما ناقش شوربنا دم، شنو اللي يعجبنا نسويه؟ احنا لما ناقش شوربنا.